تفضل. شو واقفة عم تعملي؟ خدي لهم الكاسات الفاضية يلا. طيب. عن جد شكرا كثير، الحفلة حلوة والأحلى هو استقبالك للضيوف. جاهدة خانم، أنا فرحت بالرجعة على القصر بس لأني جارتكم. ونحن مبسوطين بهالشي. بعد إذنك بدي أطلع على غرفتي زبط مكياجي وارجع لهون. إيه تمام حبيبتي. Bye Bye. شوكت، ميسون راحت على الحمام، برأيي تروح تشوفها. شو قلتي؟ ميسون تأخرت كثير، قلت له يشوفها. لا تقلقي عليها أمي، هلا بتجي. بابا. لا جهاد، جهاد، توليب، جهاد، توليب وقفي. جهاد قوم من هون، قوم. بابا راح، جوري راح. جهاد طالعني من هون دخيلك. شوكات، شوكات. توليب لا تتهوري، رح طالعه. خلص توليب لا تشدي، تعالي معي، تعالي. جهاد، جهاد لازم نطلع من هون. جهاد رح نموت هون. جهاد، جهاد عم تسمعني؟ جهاد. امي خليكن مع توليب. لا تخافي رح يطالعوه. توليب تعي معي حبيبتي، طولي بالك يا خانم. لك جهاد حدا يساعدنا. بدي ابي، جهاد انا بدي ابي، جيبوا ابي. جهاد، جهاد بدي ابي، حدا يجي يساعدنا. دخيلك طالعني. شوكات، شوكات، شوكات. شوكت، ميسون وينها؟ عمر طلعني من هون. عمر انتبه. ميسون. عمر انتبه اوعك. لا توقفي ورا الباب، ارجعي. يلا يلا تعالي، تعالي يلا. ميسون تعالي، تعالي قومي يلا. ميسون قومي معي، شدي حالك شوي. خلص خلص انت صرتي معي، تعالي. لبرا. طولي بالك. لبرا بسرعة. لا تفوتي، لا تفوتي، الله يهديك. تعي. لازم نطلع من هون. جهاد، جهاد. جهاد، جهاد، جهاد. جوري، جوري، جوري. جهاد.